السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لي صدری ویسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا۔ الو کے اوپر جو جادو کیا جاتا ہے انتہائی خطرناک ہوتا ہے۔ الو کو پکڑا جاتا ہے، اس کے سر کے اندر ایک کیل ٹھونک دیا جاتا ہے، وہ اس کے اوپر جادو کے منتر پڑے ہوتے ہیں، وہ پھر اپنا اثر انداز ہونا شروع ہو جاتا ہے اور یہ مریض کو قتل کرنے کے لیے، مریض کو بیمار کرنے کے لیے، مریض کو خطرناک قسم کی بیماریاں لگانے کے لیے اور میاں بیوی کے درمیان طلاق دلوانے کے لیے یا کسی کا کاروبار بالکل ٹھپ کرنے کے لیے، کسی کو بالکل تباہ و برباد کر کے روڈ پر لانے کے لیے، یعنی کچھ دولت نہیں کھیل رہا ہے اس کو بالکل تباہ و برباد کر کے روڈ کے اوپر لانا، اس کو بالکل بے بس اور مجبور کر دینا، یہ اس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اور بعض دفعہ یہ بھی کیا جاتا ہے کہ صرف الو کے اوپر ہی منتر پڑے جاتے ہیں جو مشرکانہ ہوتے ہیں اور شیطانی ہوتے ہیں، شیطان کی مدد اس کو حاصل ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے پھر وہ الو جو ہوتا ہے اس کے اوپر جو جادو کیا جاتا ہے جس بندے کے لیے اس پر اثر انداز ہو جاتا ہے۔ تیسرا جو کام کیا جاتا ہے وہ یہ کہ اس کا خون لے کر اس سے تعویذ لکھا جاتا ہے اور تعویذ لکھ کر اس مریض کو کے لیے، وہ اس کو قتل کرنے کے لیے بھی ہو سکتا ہے، اس کا طلاق دلوانے کے لیے بھی ہو سکتا ہے، اس کا کاروبار بند کرنے کے لیے، اس کو خطرناک بیماریوں میں منتقل کرنے کے لیے، یعنی اس کو خطرناک بیماریاں لگانے کے لیے بھی یہ کیا جاتا ہے۔ اس سے بچنے کے لیے یہ انتہائی اچھا اور بہت ہی ہم نے محنت کے ساتھ یہ دم اکٹھا کیا ہے، یہ میں نے آپ کو تلاوت کر کے ریکارڈ کر دینا۔ جس کو بھی اس قسم کا مسئلہ محسوس ہو، سخت قسم کا جادو ہو اور الو کے ذریعے کیا گیا، الو کے خون کے ذریعے کیا گیا ہو، تو یہ سارے کا سارا جادو ختم ہو جائے گا۔ آپ نے صبح دوپہر شام اسلام کو ضرور سننا ہے، انشاءاللہ آپ کا یہ سارے کا سارا جادو کا مسئلہ جو ہے وہ حل ہو جائے گا۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من همزه ونفخه ونفثه بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ۔ حی علی الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح، الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله۔ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم۔ الله غفور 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 الله غفور۔ اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم۔ انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به
إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ومن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ومن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ومن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ومن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ومن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ومن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ومن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ومن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ومن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ومن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ومن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. فمن اصطاد دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. إنما حرم عليكم الميتة ودم لحم الخنزير وما أهل لغير الله به. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به.
فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دما مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دما مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ عاد أو دما مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دما مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دما مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به فمن اضطر أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم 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 لا إله إلا هو الحي القيوم الله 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 لا إله إلا هو الحي القيوم أو دم مسفوحا لحم خنزير الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله الذي لا إله إلا هو أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به أو دم مسفوحا لحم خنزير فإنه رجس وفسقا أهل لغير الله به الله لا إله إلا هو الحي القيوم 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 والقي ما في يمينك تلقى ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والقي ما في يمينك تلقى ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر فلا يفلح ساحر حيث ذا والقي ما في يمينك تلقى ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والقي ما في يمينك تلقى ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والقي ما في يمينك تلقى ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والقي ما في يمينك تلقى ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والقي ما في يمينك تلقى ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يلقي ما في يمينك تلقى ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والقي ما في يمينك تلقى ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والقي ما في يمينك تلقى ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر والقي ما في يمينك تلقى ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح ساحر حيث ذا
والق ما فيه من نقل مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما فيه من نقل مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما فيه من نقل مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما فيه من نقل مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما فيه من نقل مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر ولا يفلس ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر والق ما في يمينه ذلق مصر إن مصر وكيد ساحر